إذا كنت تريد المشاركة في محتوى القناة، يمكنك الاختيار بين هذه الكتب الثلاثة لنقدمه في حلقات قادمة. تقدم لكم أوديو تاب ملخص كتاب خرافة الكاريزما لأوليفيا فوكس كاباني. كيف يمكن لأي شخص إتقان فن الجاذبية؟ الجزء الأول. مقدمة. هذا واحد من أفضل الكتب العملية التي قد تقرأها على الإطلاق. يحتوي على أكثر من 50 إجراء عمليا يمكن تطبيقه على حياتك. كل إجراء يهدف إلى مساعدتك على أن تصبح أكثر جاذبية في مواقف مختلفة ومن وجهات نظر مختلفة. الفصل الأول. وهم الكاريزما. الكاريزما ليست شيئا نولد به، بل هو مهارة يمكن تعلمها. إن الشخصية الجذابة تمتلك عادة كاريزما، ولكن الكاريزما لا تعتمد بالضرورة على الجاذبية. لا يهم إن كنت منبوذا أو انطوائيا، إن كنت جذابا أم لا، يمكنك حتما أن تتعلم كيف تمتلك كاريزما. يمكن أن تصبح كاريزميا بتطبيق تقنية مختلفة على حياتك. ليس عليك أن تغير نفسك أو أن تصبح شخصا آخر. هذه مجرد تقنية بسيطة يمكن للجميع استخدامها. وهناك 3 عناصر للكاريزما: الحضور، الطاقة، والدفء. الإجراءات التي يجب اتخاذها. سوف نستكشف في الفصول التالية الكاريزما بشكل أكثر تحديداً، وسنتعلم العديد من الطرق والأساليب لتحسينها وزيادتها. ولكن يمكنك البدء بتطبيق فوائد كون المرء أكثر جاذبية باستخدام هذه النصائح البسيطة الثلاث. 1. خفف من نبرة صوتك في نهاية الجمل. 2. قلل من المرات التي تومئ فيها برأسك وخفض من سرعة ذلك. 3. توقف لثانيتين كاملتين قبل أن تتكلم. الفصل الثاني. السلوكيات الكاريزمية. العنصر الأول في كونك كاريزميا هو الحضور. أن تكون حاضرا ليس أمرا سهلا كما يبدو، ولكنه مهارة يمكنك تعلمها. بحضورك ستكون بارزا من بين الجمهور، وستبقى راسخا في ذاكرتهم. ويجب التنويه إلى أن الحضور الكامل خلال محادثة 5 دقائق أفضل بكثير من الحضور الجزئي خلال محادثة تستمر ساعة كاملة. والعنصران الآخران في الشخصية الكاريزمية هما القوة والدفء. لعرض هذين العنصرين يجب أن تظهر لغة الجسد الكاريزمية. لكن في الحقيقة نحن لا نستطيع أن نتحكم باستمرار في كل عضلة من أجسادنا، وهذا يجعل من المستحيل تزييفها. لذا يتعين علينا بدلاً من ذلك أن نستخدم خيالنا. لا يستطيع عقلنا أن يحدد الفرق بين الواقع والخيال. عندما نشاهد فيلم رعب مثلاً نشعر بالخوف والعاطفة، رغم أننا نعلم أنه مجرد فيلم وأن الناس فقط ممثلون. بنفس الطريقة وفقط باستخدام مخيلتنا يمكن أن نظهر أننا أقوياء ودافئون. الإجراءات التي يجب اتخاذها. التدريب على اليقظة. من أجل تحسين وجودك، تدرب على اليقظة والانتباه. وأفضل ممارسة لتحسين الوعي لديك هي التأمل، ويمكنك أن تبدأ بهذه الطريقة البسيطة. إليك التعليمات. ألف. اعثر على مكان هادئ بعيد عن أي تشتت. باء. اضبط المؤقت لديك لمدة دقيقة. جيم. أغمض عينيك وركز على أحد هذه الأشياء الثلاثة: الأصوات من حولك، أنفاسك، الإحساس الفيزيائي لأصابعك. اتخذ إجراءً. 2. في المرة القادمة التي تجري فيها محادثة، تحقق بانتظام لمعرفة ما إذا كنت مشاركاً بشكل كامل. إن عقولنا تميل إلى التجول بشكل متكرر. في الواقع، إذا لم تحاول السيطرة على حضورك، سيقوم عقلك بما يريده. التعليمات. تحقق بانتظام لتحديد ما إذا كان عقلك مركزاً بالكامل. هل عقلك حاضر أم إنه يتجول في مكان آخر؟ أعد نفسك إلى اللحظة الحالية. يمكنك القيام بذلك من خلال التركيز على أنفاسك أو على أصابع قدميك، ثم قم بنقل تركيزك إلى الشخص الآخر. اتخذ إجراءً. الفصل الثالث. العقبات التي تعترض تحقيق الحضور والقوة والدفء. إن الكاريزما الخاصة بك تتضاءل إذا شعرت بعدم الارتياح الجسدي أو النفسي.
على سبيل المثال، عندما ترتدي بذلة سوداء في الشمس، فإنها تجعلك تشعر بالحر الشديد، وسيرى الآخرون شعورك بعدم الارتياح. أفضل طريقة لمنع هذا النوع من العوائق هي الاعتناء دائما بالراحة الجسدية. اختر الأماكن المناسبة للقاءات والاجتماعات، ارتدي الملابس المريحة وما إلى ذلك. إذا أدركت أن شيئا ما يجعلك غير مرتاح، فمن المهم أن تقوم باتخاذ إجراء حياله. إن عدم الارتياح النفسي الأكثر شيوعاً يأتي من القلق الناجم عن عدم اليقين. فإذا لم نكن مرتاحين بسبب عدم يقيننا بموضوع ما، فقد نصاب بالقلق، وهو ما من شأنه أن يؤثر على كاريزمتنا. لذلك من المهم جداً تعلم كيفية التعامل مع مثل هذه المواقف. يشكل نقل المسؤولية وسيلة عظيمة للحد من هذا الانزعاج. الإجراءات الواجب اتخاذها: تعلم أن تنقل مسؤوليتك للحد من القلق من المواقف المشبوهة. أفضل طريقة للتعامل مع حالات عدم اليقين هذه هي نقل المسؤولية إلى قوة أعلى منك. قد يساعدك هذا التدريب في العديد من المواقف. عندما تقارن نفسك بالآخرين مثلا، أو عندما تنتقد ذاتك، فإن هذا من شأنه أن يقلل من شخصيتك الكاريزمية. لكن باستخدام هذه التقنية البسيطة سيصبح بإمكانك استرجاعها. التعليمات: ابحث عن مكان هادئ، اجلس وارتاح، خذ نفسين أو 3، اختر شيئا، وتخيل أن جميع مخاوفك قد انتقلت من أكتافك إلى الشيء الذي اخترته. أحس بالفرق، أنت لم تعد مسؤولا عن نتيجة الوضع. اتخذ إجراء. الفصل الرابع: التغلب على العقبات. هناك 3 خطوات عملية للتغلب على العقبات التي تعترض طريقك في أن تكون كاريزمياً. إن جمعها معاً من شأنه أن يساعدك في التغلب على قتلة الكاريزما الأكثر شيوعاً، مثل الشك في الذات، النقد الذاتي، والاستياء الناجم عن المقارنة. لكي تصبح كاريزمياً، يجب أن تتعلم كيف تتعامل مع القاتل رقم 1: عدم الارتياح الداخلي. ومن أجل تحقيق هذه الغاية، هناك عملية تتألف من 3 خطوات، هي إزالة الوصم عن الشعور بالانزعاج، تحييد الأفكار السلبية، وإعادة كتابة تصورك للواقع. حين تكون أكثر تقدماً، حاول أن تتكيف مع الشعور بعدم الارتياح. لا يمكنك التخلص من الإحساس بعدم الارتياح، ولا يمكنك محاربته. لذا فإن امتلاك مهارة الغوص عميقاً في هذا الشعور والارتياح له هو أفضل طريقة للتكيف والتأقلم معه. الإجراءات التي يجب اتخاذها: إزالة الوصم عن الانزعاج. الشعور بعدم الارتياح ليس شيئاً مثل الشعور السلبي تجاه مشاعرك. لا بأس أن تشعر بالسوء من حين لآخر، ومن المهم أن تتقبل ذلك. في المرة التالية التي تزعجك فيها العواطف غير المريحة، قم بالتالي: ذكر نفسك بأن مشاعرنا تأتي من غرائزنا الطبيعية، وأنه من الطبيعي أن تختبرها أحياناً. تقبل هذه المشاعر كأي شيء عادي يحدث لك. ذكر نفسك بأنه حتى الأشخاص المشهورون الذين لطالما أعجبت بهم عليهم أن يخوضوا نفس العواطف. العديد من الناس في العالم لديهم نفس المشاعر في نفس هذه اللحظة، أنت لست وحدك. اتخذ إجراء. تطبيع السلبية. عندما تكون لديك أفكار سلبية، لن يكون حتماً من السهل قمعها. في الواقع، إذا حاولت أن تجبر نفسك على إيقاف هذه الأفكار، فإن ذلك سيجعلها أقوى. هذه طريقة مختلفة لا تتعلق بإزالة الأفكار السيئة، بل بملاحظتها وإعطائها معنى مختلف. التعليمات: استخدم إحدى الأساليب التالية عندما تكون لديك أفكار سلبية مستمرة. توقف عن افتراض أن أفكارك صحيحة. أنت على الأرجح لا تملك الصورة الكاملة، وتفتقد للكثير من التفاصيل. راجع وحلل أفكارك. قم بتسمية ما تفكر أو تشعر به. على سبيل المثال، انتقاد الذات، القلق، الخوف أو الغضب. تمتع بإضفاء طابعك الشخصي على ما تشعر به، فبدلاً من القول أنا غاضب، قل إنني أشعر بالغضب. تخيل رؤية نفسك من بعيد. قم بتكبير تصورك بحيث يصبح بإمكانك رؤية الأرض بأكملها من الفضاء. قم الآن بتقريب الصورة ببطء. تذكر، أنت مجرد إنسان واحد لديه تجربة واحدة للحظة واحدة. تأمل أسوأ النتائج المتراقبة عن الموقف،
وكن على يقين أنه مهما ساء الأمر ستنجو. فكر في الأوقات السابقة التي كنت فيها في وضع مماثل. كنت على الأرجح تعتقد أنك لن تنجو، ولكنك فعلت ذلك. اتخذ إجراءً. إعادة كتابة الواقع لتغيير العواطف السلبية. هناك دائماً جانبان لأي حالة، الإيجابيات والسلبيات. بعض المواقف قد تجعلك غاضباً، ولكن إذا جلست وفكرت فستجد أن فيها العديد من الجوانب الإيجابية، والتركيز على العناصر الإيجابية سيجعل السلبيات تندثر. التعليمات. عندما يحدث لك شيء غير متوقع يغير حالتك العاطفية، ابحث عن بعض الإيجابيات المحتملة. على سبيل المثال، عندما تتأخر عن اجتماع مهم، اسأل نفسك كيف يمكن أن يكون لهذا التأخير جانب إيجابي؟ الإجابات المحتملة: سينقذ هذا التأخير حياتي. يحتاج الناس الذين سأقابلهم إلى المزيد من الوقت للاستعداد. اكتب الواقع الجديد على قطعة من الورق. يفسر عقلك ما تكتبه على أنه أكثر واقعية، وسيغير في نفس الوقت من معتقداتك، ويمكنك أثناء ذلك استعمال صيغة الحاضر أو الماضي. احصل على الرضا من الناس الذين أساءوا إليك. إن تلقي اعتذارات من الآخرين على ما فعلوه لنا يمكن أن يزيل كل المشاعر السيئة التي نملكها، لكن في معظم الحالات لن نتلقاها أبداً. هذه ليست مشكلة، لأننا نستطيع كتابتها بأنفسنا. حتى لو لم نتلقى اعتذاراً مباشراً من الشخص الذي ألحق بنا الضرر، فهذا لا يحدث فرقاً كبيراً. التعليمات. فكر في شخص أساء إليك. خذ قطعة من الورق واكتب كل ما كنت تتمنى أن تخبر هذا الشخص به من قبل. بمجرد أن تفرغ كل ما في عقلك على الورق، ضعه جانباً. خذ ورقة جديدة واكتب رداً من ذلك الشخص ما تمنيت أن يكتب لك. ليس عليك أن تكتب أي تفسيرات، بل ركز على تحملهم المسؤولية عن أفعالهم والاعتراف بأخطائهم والاعتذار عن كل ما فعلوه لك. اتخذ إجراءً. تدرب على التأقلم مع المواقف غير المريحة. عندما تحاول باستمرار تجنب الشعور بعدم الراحة، لن تشعر أبداً بالارتياح، وستحصل على العديد من المواقف في الحياة التي تجعلك غير مرتاحاً. من الأفضل ألا نحارب هذا الشعور المزعج، بل أن نتكيف معه. وقد يبدو هذا منافياً للمنطق، ولكنه يعمل ببساطة. لذا فبدلاً من تجنب الأحاسيس غير السارة، من الأفضل الغوص فيها بشكل كامل. التعليمات. هذا تمرين يمكنك القيام به مع صديق لكي تتدرب على التكيف مع الشعور بعدم الراحة. بمجرد أن تبدأ التمرين، لا يمكنك النظر إلى التعليمات، لذا اقرأها مرتين لتتذكر الخطوات. قم بضبط المؤقت لمدة 30 ثانية. انظر إلى عيون شريكك وابق محدقاً بها. 2. عندما يصبح الوضع غير مريح، ركز فيه جيداً. أين تقع المشاعر في جسدك؟ كيف تبدو هذه المشاعر بالضبط؟ حاول الغوص في كل إحساس بقدر ما تستطيع. كيف يظهر هذا الإحساس جسدياً؟ هل تشعر بالتوتر في معدتك مثلاً؟ 5. قم بتسمية الأحاسيس التي تشعر بها. تخيل أنك عالم يريد أن يحلل هذه الأحاسيس بالتفصيل. 6. عندما تشعر بالرغبة في كسر الحرج من خلال الضحك أو التحدث أو بأي طريقة أخرى، قاوم ذلك. كن مرتاحاً مع هذا الإحساس بدلاً من تجنبه. اتخذ إجراءً. توسيع نطاق راحتك. قد تكون هذه التدريبات محرجة في البداية، ولكن هذا هو الهدف من القيام بها. عليك أن تشعر بالارتباك وأن تكون مرتاحاً معه. التعليمات. جرب التمارين التالية من أجل تمديد منطقة راحتك. حافظ على الاتصال البصري لمدة أطول مما هو مريح لك عادة. يمكنك ممارسة هذا مع الأصدقاء أو مع الغرباء في الأماكن العامة. ببساطة، لا تكن أول من يكسر الاتصال بالعين. قم بتقليص مساحتك الشخصية. اقترب أكثر من الناس مما هو مريح بالنسبة إليك. في المصعد مثلاً، ابدأ محادثة مع شخص غريب تماماً. يمكنك القيام بذلك في المصعد، أو ربما أثناء الوقوف في الصف للحصول على قهوة. يمكنك على سبيل المثال أن تسأل الشخص التالي في الصف أي كعكة يفضلونها، لأنك لا تستطيع أن تقرر ما تطلبه. اتخذ إجراءً. الفصل الخامس: صنع حالات عقلية كاريزمية. عندما تتغلب على العقبات التي تحول دون كونك كاريزمياً،
فإن الخطوة التالية تتلخص في صنع حالة عقلية كاريزمية، وأفضل طريقة للقيام بذلك هي التصور. إنها ممارسة شائعة بين العديد من الرياضيين والممثلين لتقديم أداء أفضل في تخصصاتهم. يثبت العلم أن دماغنا لا يرى فرقاً بين ما هو حقيقي وما هو من نسيج خيالنا. من خلال تصور شيء ما يمكننا ببساطة جعله حقيقياً في عقولنا. على سبيل المثال، عندما نتصور أننا نملك كاريزما، فإن دماغنا سيتعامل معه على أنه واقع، وسوف يتم عرض ذلك من الخارج من قبل أجسامنا. إن التصور أو التخيل هو أداة قوية جدا لدرجة أنه من المستحسن ممارسته قبل كل شيء. يتطلب منك أن تكون أكثر جاذبية، أو أن تكون في حالة ذهنية معينة. وتعمل هذه الأداة كمعجزة قبل تقديم العروض أو الاجتماعات، أو حتى قبل كتابة بريد إلكتروني أو مقال. فهي تتيح لك الدخول في حالة عاطفية جيدة بحيث تتدفق منك الكلمات الصحيحة. هل كنت تعلم أن عناق 20 ثانية يمكن أن يقلل من قلقك بشكل كبير؟ ويمكنك الحصول على نفس النتائج فقط من خلال تخيل ذلك العناق. في كتابه الشهير فكر تصبح غنياً، يتحدث نابليون هيل عن ممارسته اليومية في تصور مستشاريه ال9 المشهورين، ولقد استخدمهم لحل المشاكل الصعبة لنفسه ولزبائنه، وكانت النتائج مذهلة. يمكنك اختيار مرشدك ليمثل الثقة الكاملة في النفس، الدفء أو الرعاية. الإجراءات التي يجب اتخاذها: ممارسة تصور التجارب الإيجابية القوية. يعد التخيل أداة رائعة لجعلنا نشعر بثقة أكبر، وقد ثبت أن هذه التقنية يعمل بها من قبل العديد من الرياضيين والممثلين كما قلنا. بسبب الطريقة التي يشتغل بها دماغنا، يمكننا تغيير حالتنا العقلية لنصبح أي شيء نريده من خلال تصور موقف يحقق فيه الشعور المرغوب. التعليمات: يمكنك القيام بهذا التدريب في أي وقت، على أريكة، وأنت جالس على مكتبك، واقف في المصعد، أو قبل تقديم عرض أو اجتماع. استرخي وأغمض عينيك. تذكر تجربة ماضية شعرت فيها أنك فائز. استمع إلى الأصوات التي كانت في الغرفة، قد يكون تصفيقاً مثلاً. شاهد ابتسامات الناس وإعجابهم. أشعر بقدميك على الأرض وبمصافحات التهنئة. في النهاية، أعد تجربة الحدث واشعر بالثقة المتزايدة. اتخذ إجراءً. الامتنان، حسن النية والتعاطف. كما ذكرنا سابقاً، يعتبر الدفء أحد أهم عناصر الكاريزما. هناك 3 عناصر تسمح لك باكتساب المزيد من الدفء: الامتنان، النوايا الحسنة، والتعاطف. يمكن تحسين كل من هذه المكونات من خلال إجراء تمارين سوف نتطرق إليها. التعاطف الذاتي هو مقدار الدفء الذي نعطيه لأنفسنا، خاصة عندما نمر بوقت عصيب. قد يكون لديك ثقة عالية في النفس، وأيضاً اعتدال في احترام الذات، ولكن إذا لم يكن لديك تعاطف مع ذاتك، فلن تكون جذاباً جداً. من الصعب ببساطة أن تظهر دفئاً للآخرين إذا لم تظهره أولاً لنفسك. الإجراءات التي يجب اتخاذها: ممارسة الامتنان والتقدير. من خلال القيام بهذه التمارين يمكنك الوصول إلى مستوى من الامتنان الذي لم يسبق لك أن اختبرته. هذه خطوة مناسبة لتحسين الشعور بالدفء لديك، واحدة من 3 عناصر من الكاريزما. التركيز على الحاضر. إن تغيير تركيزك إلى الحاضر من شأنه أن يقلل من انزعاجك وأن يحسن من شخصيتك الكاريزمية. قم بفحص كامل لجسدك، واعثر على 3 قدرات أنت ممتن لوجودها. على سبيل المثال، يمكنك أن تكون شاكراً لحاسة سمعك. 2. قم بمسح لبيتك وابحث عن الأشياء الصغيرة التي يمكن أن تكون شاكراً لها. استخدم عدسة شخص ثالث. ستحتاج إلى ورقة وقلم للقيام بهذا التمرين. 1. صف حياتك كما لو كنت مراقباً خارجياً. ركز على الجوانب الإيجابية منها. 2. اكتب عن عملك وعلاقتك مع الناس في حياتك بدقة أكثر. اكتب عن نفسك وعن الناس الذين يعملون معك. اكتب أشياء إيجابية عن الأصدقاء والعائلة. 3. يجب أن تكتب كل ذلك، لأن مجرد التفكير في الأمر لن يكون فعالاً للغاية. تخيل جنازتك الخاصة.
إنه ليس تمرينا سهلا، لكنه قوي جدا ويستخدم في العديد من ندوات القيادة. يمكن أن يعطيك إحساسا عظيما بالامتنان، لكنه يمكن أن يجلب أيضا بعض المشاعر غير المرغوب فيها. لذا تأكد من البقاء في بيئة حيث تشعر بالثقة عاطفيا. اجلس وأغلق عينيك وابدأ في تخيل المشهد. تصور كل شيء بالتفصيل: المكان والزمان، من أتى، ما الذي يرتديه الناس. كلما تصورت المزيد من التفاصيل كلما كان ذلك أكثر فعالية. تبدأ الجنازة. ماذا يقول الناس عنك؟ تصور الناس الذين تهتم لهم أكثر. ما الذي يجول في ذهنهم؟ ماذا يقولون عنك؟ ابقى على هذه الحالة العاطفية طالما أنها مريحة لك. اتخذ إجراءً. جرب هذه التمارين الودية. النوايا الحسنة تعني أنك تريد الخير للناس حتى لو كنت لا تعرفهم جيداً. إن العمل على حسن نواياك سيجعل الناس يشعرون أنهم مهمين بالنسبة لك وأنك تهتم بهم. بشكل عام سوف تحسن من شخصيتك الكاريزمية. التعليمات. بعض التمارين التالية تعمل على الفور وبعضها لا يعمل. جربها لترى ما يكون مناسباً لك. تخيل أن الشخص الذي تتحدث إليه ملاك. قد يغير هذا من وجهة نظرك ويسمح لك أن ترى الشخص أنه جيد جوهرياً. سيخفف هذا من حدة ردة فعلك تجاهه. اتخذ إجراءً. تعلم أن تكون رحيماً. إذا كنت تفتقر إلى التعاطف والرحمة فسوف ترى على أنك واثق أكثر مما ينبغي أو حتى متغطرس. التعاطف والرحمة مهمان جداً للحصول على علاقات جيدة مع الناس. التعليمات. استخدم هذه الخطوات الثلاثة لممارسة التعاطف مع شخص تعرفه. تخيل ماضيه، كيف كان يمكن أن تكون لو ولدت في ظروفه وعائلته. تخيل حاضره، ما هو شعور أن تكون هو. ضع نفسك مكانه، ما الذي قد يشعر به الآن. تخيل أنه آخر يوم في حياته. تخيل أنك في جنازته، ماذا كنت ستقول عنه؟ اتخذ إجراءً. قم بتحسين تعاطفك مع نفسك من خلال القيام بتمارين الميتا. قد تشعرون بالحرج في البداية، ولكن هذا يعمل بالفعل. إن المزيد من التعاطف مع الذات من شأنه أن يقلل من قلقك واكتئابك وانتقاداتك الذاتية، وسيحسن علاقتك الاجتماعية ويزيدك رضا بالحياة. التعليمات. اتبع الخطوات الآتية. من الجيد القيام بهذا التدريب كل صباح. اجلس براحة، أغمض عينيك وخذ 3 أنفاس عميقة. عند استنشاقك تخيل كتلاً من الهواء النظيف تتجه نحو قمة رأسك. دعها تغسل كل همومك. فكر في مناسبة في حياتك قمت فيها بعمل جيد، مهما كان كبيراً أو صغيراً. عمل واحد جيد، لحظة واحدة من الحقيقة أو الكرم أو الشجاعة. ركز على تلك الذاكرة للحظة. والآن فكر في كون واحد، سواء كان حاضراً أو ماضياً، أسطورياً أو حقيقياً. أي شخصية يمكن أن تكن لها عاطفة كبيرة. تخيل دفئهم، لطفهم ورحمتهم. تخيل هذه الصفات في عيونهم ووجوههم. اشعر بدفئها يشع نحوك ويغمرك. انظر من خلال عيونهم إلى نفسك بدفء، بلطف وبتعاطف. اشعر بحصولك على مغفرة كاملة لكل ما يقول النقد الداخلي لك أنه خاطئ. أنت متسامح تماماً وكلياً. استخدام جسمك للتأثير على عقلك. نعلم أن عقولنا تتحكم في أجسادنا، ولكن العكس صحيح أيضاً. يمكن لوضعية جسدك أن تتحكم في عقلك. أثبت باحثو علم النفس من جامعة هارفارد وكولومبيا أن الوضعية القوية الواثقة في الجسم تتيح تفاعلاً كيميائياً حيوياً يجعل الناس يشعرون بثقة أكبر. الإجراءات الواجب اتخاذها. استخدم لغة الجسد لتؤثر على عقلك. تغيير وضعية جسمك لا يجعلك تزيف شعورك بالثقة بالنفس، بل يجعلك تؤثر على عقلك وعلى مشاعرك وفقاً لها. التعليمات. جرب وضعية الجسم التالية لترى كيف تغير عقلك ومشاعرك. قم بتقليد شخص مكتئب جدا. دع كتفيك ينكمشان. اجعل رأسك معلقا ووجهك منحنيا. والآن دون تحريك العضلات
حاول أن تشعر حقاً بالإثارة. تفضل، حاول أن ترى ما إذا كان بإمكانك صنع أي إثارة بدون تحريك. إنه شبه مستحيل. ابدأ الآن التحرك مثل شخص متحمس جداً. اقفز لأعلى ولأسفل كما لو أنك ربحت اليانصيب. ابتسم أكبر ابتسامة يمكنك ابتسامها، وقم بالتلويح بذراعيك في الهواء. جرب هذه التغيرات النفسية. 1. تخيل أنك جنرال عسكري. انفخ صدرك، أوسع كتفيك، قف باعتدال، وضع ذراعيك وراء ظهرك بكل ثقة. هذا من شأنه أن يحسن من ثقتك وإصرارك. 2. قف، مد يديك لأعلى مستوى ممكن. خذ شهيقاً طويلاً. تخيل قفص صدرك وهو يتسع إلى ضعف حجمه. ابتسم وانظر إلى الأعلى. واصل للحظة ثم استرخي. سيعزز هذا من طاقتك ومن دفء حياتك. اتخذ إجراءً. قم بتمارين إحماء قبل أي حدث مهم لتبلغ جاذبيتك أقصى حدودها. تعتمد شخصيتنا خلال حدث مهم بشكل صارم على التجارب التي تسبقه. من المهم تقليل كل التجارب التي قد تقلل من جاذبيتنا، وعلينا بدلاً من ذلك أن نهدف إلى تلك التي من شأنها أن تعزز مشاعرنا المرجوة. التعليمات: لا تخطط لأي شيء قد يقلل من جاذبيتك قبل الحدث. إن كان لديك اجتماعات غير مريحة قبل حدث مهم، فقد يكون من الأفضل إلغاؤها من أجل الحفاظ على مزاجك وطاقتك الجيدة. تجنب المواجهات الصعبة، وركز بدلاً عن ذلك على تعزيز الثقة وتعزيز الخبرات. استمعتم إلى ملخص كتاب خرافة الكاريزما لأوليفيا فوكس كاباني. كيف يمكن لأي شخص إتقان فن الجاذبية؟ الجزء الأول.